Bonjour. Alors ici c'est la première séance fait la série d'exercices concernant donc les équations. Les radins je vous ferai la résolution des équations du premier degré, la résolution des équations du deuxième degré et aussi l'étude des signes d'un binôme ou bien d'un trinôme et à la fin donc la factorisation d'un trinôme. Donc ici on va commencer par le premier exemple. Alors في المثال الأول هنا عندنا A. Donc c'est une équation très simple à résoudre. Donc est égal 0 est équivaut à كنكتبو est équivaut je passe vite لأن déjà عندكم الفكرة كيفاش كنديرو la résolution ديال هاد l'équation. Donc il y a 7 divisé par 3 ou finalement donc كنكتب S est égal entre deux accolades donc 7 divisé par 3. Donc هادي je passe trop vite لأن déjà كتعرفوا تعملوا مع هاد les équations على هاد الشكل. Donc ندوز ل B encore trop vite. Donc si 2 divisé par 3x est égal à racine carrée de 5 donc est équivaut à donc هنا كيف كتشوفوا ممكن انني نضرب في الانفيرس ديال هاد العدد. دونك غادي نضرب 3 على 2 encore ici 3 على 2. دونك عندك الحق انك تضرب واحد ليغاليتي في ميم نومبر نون نيل. دونك لي دو ممبر كنقصد بها لي دو ممبر الممبر اللي كيكون بارابور donc à gauche par rapport au symbole d'égalité et à droite par rapport au symbole d'égalité. هذا كتسميه membre de gauche وهذا membre de droite. donc voilà هذا غير كتذكير بالتسميات وب donc القواعد اللي كنستعملوهم en général pour résoudre une équation. donc voilà j'espère هاد المسائل هادو ما يكونش عندكم بروبليم نهائيا فيهم لان بحال هاد المسائل هادو ديجا تعاملتوا معاهم في الكوليج. Donc voilà, j'essaie rapidement de résoudre l'équation. Finalement, quand x est égal, donc donc 3 se simplifie avec 3, 2 se simplifie avec 2, on aura finalement x est égal 3 divisé par 2, racine carrée de 5, et on écrit donc d'où la donc où la il vient. Donc les mots de liaison, les constants en général. S entre deux accolades, la solution, donc c'est 3 divisé par 2. Racine carrée de 5. Vous allez recevoir la correction de l'exercice en PDF. Voilà, من بعد نشوفوا l'exemple C. Donc في l'exemple C encore, هذا غير révision. Donc C. Donc عندي 3 racine carrée de 3, ها هو C, l'exemple اللي خدام عليه. Donc 3 racine carrée de 3x plus 2 est égal à x plus racine carrée de 3 est équivaut à. Donc اش غادي نحاول ندير غادي نحاول ايزولي دونك لي زانكوني ا غوش لي زانكوني غنديهم على اليسار. شنو هما لي زانكوني؟ هما هذوك لي تيرم اللي فيهم اكس. ها هي اكس، ها هي كاينه اكس هنا وكاينه اكس هنا. دونك اللي هي على اليسار خليها على اليسار واللي هي على اليمين جيبها على اليسار. دونك ولات عندك 3 racine carrée de 3x moins x est égal à racine carrée de 3 moins 2. Donc من بعد هنا je factorise par x est égal, là je peux factoriser, donc 3 racine carrée de 3 moins 1. On a raté racine carrée de 3 moins 2. Donc voilà, une bête. J'ai essayé de simplifier. On a un elle a un nombre donc non nul, les deux membres d'une égalité. Donc هنا فاش كتكون عندك égalité يعني le symbole égal. Donc عندك الحق انك تقسم على ان ميم نومبر نون نيل لي دو مومبر. هادشي علاش هنا غادي نحصل على هاد العدد يبقى كيف ما هو ولكن غتقسمو على هاد العدد هذا باش نيزولي اكس. بوغ ايزولي اكس باش اكس تبقى لي غير وحده هنا كنقسم على هاد العدد اللي مضروب في اكس. هادشي علاش في الاول انا عملت حاولت نعمل. دونك غتبقى لي راسين كاري دو 3 دونك سي 3 راسين كاري دو 3 موان 1. ومن بعد شوفوا واش غادي ندير. غادي نحاول نضرب في المرافق. اذا هذا المرافق هنا غادي نغالونتي شويه لان مازال غتحتاجوا المرافق في الدرس ديال الاعداد العقديه ان شاء الله في الدوزيام اني باك. دونك انا عندي خاصني ندخل لابور ندخل لي بارونتيز ونتعامل مع ليكسبرسيون.
دونك اللي ما فهمش شي مرحله من المراحل ممكن يسولني ديريكتومون ونجاوبو. دونك هنا عندنا غاسين كاري دو 3 موان 2 غادي نضربها في لو كونجيغي ديال المرافق ديال ليكسبرسيون كي ستروف او دينوميناتور. شنو هو المرافق ديال 3 غاسين كاري دو 3 موان 1؟ المرافق ديالها هو ان هاد لو سين هادي كانت موان غنردها بلوس. دونك فوالا غتولي عندي 3 غاسين كاري دو 3 وندير بلوس 1 encore là. دونك 3 غاسين كاري دو 3 بلوس 1. علاش حنا كنديرو المرافق باش نحصلو على حيت عندي الحق انني نضرب ونقسم في ميم نومبر نون نيل. علاش؟ لان تو سامبلومون هاد لو نومبر هذا اي عدد مقسوم على دونك سي اكس ديفيرون دو 0 اكس على اكس راه كتساوي 1. دونك هنا عندك الحق تضرب اي عدد في 1 وهذاك العدد ما كيتشونجاش الا ضربتيه في 1. هذا هو المعنى ديال انني كنضرب واحد ليكسبرسيون في لو كونجيغي المرافق. جو باس رابيدمون. هنا غادي نستعمل غير سوا غادي نستعمل الخاصيه ديال المتطابقات الهامه. دونك سوا غادي نستعمل المتطابقات الهامه الا كانوا دونك فورسيمون المتطابقه الهامه رقم 3 ديما حاضره. وفي الدينوميناتور غادي نستعمل لا ديستريبيتيفيتي يعني التوزيعيه. دونك فوالا نبداو بالدينوميناتور هو الاول. هنا عندي متطابقه هامه من الدرجه من رقم 3. دونك فوالا المتطابقه الهامه رقم 3 من الدرجه الثانيه. دونك هي 3 غاسين كاري دو 3 او كاري موان زان او كاري. ومن بعد هاد ليكسبرسيون اللي كاين او دينوميناتور غادي نحاول ننشرو. دونك النشر كيفاش كنديرو؟ كنحاول نديستريبيي هاد لو تيرم على هاد لي دو تيرم ديال هاد لو فاكتور هذا. دونك يعني غادي ندير غاسين كاري دو 3 فوا 3 غاسين كاري دو 3 يعني هي 3 فوا 3 حيت غاسين كاري دو 3 فوا غاسين كاري دو 3 هي غاسين كاري دو 3 او كاري يعني لا غاسين كيمشي مع الكاري غتبقى ليا 3. هادشي علاش هنا حصلت على 3 في 3. من بعد غاسين كاري دو 3 فوا بلس 1. دونك هنا كنضربهم بلي سين ديالهم راه بلس فوا بلس هي بلس. دونك هنا غتبقى عندي غاسين كاري دو 3 encore là جيفيكتي لو كالكول. دونك هنا غادي نشوف هاد العدد هذا بلو سين ديالو نوبلي با لو سين ديالو كتضربوه في هاد العدد ومن بعد كتضربوه في هاد العدد الثاني ولكن بلو سين ديالو يعني غتكون عندي موان 2 فوا 3 اللي هي 6 غاسين كاري دو 3 موان 2 فوا بلس 1 اللي هي موان 2. ابري جو سامبليفي. دونك الى عندي الاعداد مع بعضياتهم تنجمعهم ولكن هذاك العدد اللي كيكون اناتور ديال غاسين كاري ما يمكنش نجمعو. فوالا ما يمكنش مثلا نجمع غاسين كاري دو 2 بلس غاسين كاري دو 3 كنخليوهم. غير هنا جو بو فاكتوريزي الى عندي بحال هنا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير باش نفاكتوريزي. دونك غير تذكير هاد المسائل اللي جات تعرفتوا عليها. دونك اون كونتيني. دونك هنا 9 في 3 دونك هنا غتعطيني 27 موان 1. دونك كيف كيبان لكم هنا راه 3 او كاري. شنو هي 3 او كاري؟ دونك 3 غاسين كاري دو 3 او كاري راه هي 3 او كاري فوا غاسين كاري دو 3 او كاري يعني هي 9 في 3 يعني هي 27. دونك هادي غير بسطها هنا ماشي علاش كتبنا هنا 27. فوالا جو سامبليفي. دونك عندي هنا غاسين كاري دو 3 دونك غادي نكتب 9. فوالا جو سامبليفي 3 في 3 هي 9 غنخليها هنا 9 ناقص 2. شوفوا معايا هنا 9 ناقص 2 9 ناقص 2 هي 7 هي زائد 7. فوالا هنا كيف كيبان لكم عندك غاسين كاري دو 3 وعندك غاسين كاري دو 3. دونك شوفوا هنا دونك عندك غاسين كاري دو 3 وهنا انكور غاسين كاري دو 3. باش مسبوقه هاد غاسين كاري دو 3 بموان 6 هادي باش مسبوقه ببلس يعني مسبوقه بلس 1 يعني هنا غادي نفاكتوريزي. دونك جيسيي دو فاكتوريزي باش مسبوقه قلنا الغاسين كاري دو 3 الاولى ب 1 باش مسبوقه الغاسين كاري دو 3 الثانيه ب موان 6 وكنديرهم à l'intérieur de deux parenthèses وكنحط لو فاكتور en commun هنا. دونك après je continue
Donc on a 1 moins 6, 6 moins 5. Racine carrée de 3 plus 7 divisé par 27, 27 moins 1, c'est 26. Voilà finalement, هذا la solution de l'équation. On écrit finalement هنا كما تيقولوا ضربنا عصفورين بحجر واحد. علاش؟ لان زلنا الجذر المربع من المقام، وهاد لا مانيير كنستعملوها اونكور حتى هي بزاف. دونك هاد لا مانيير بور ايزولي او بيان بور انليفي لا راسين كاري من الدينوميناتور دين اكسبرسيون كنوظفوها بزاف في بزاف المجالات غادي نتعرفوا عليهم اكثر في السنه الاولى والثانيه بكالوريا. هادو من بين التقنيات انك كتزيل الجذر المربع من المقام. دونك فوالا اس كندير دو زاكولات وكنكتب العدد اللي عندي اللي خرج لي هنا plus 7 divisé par 26. Voilà finalement la solution ديال هاد les trois cas. À la prochaine, donc nous verrons le complément ديال هاد l'exercice. Voilà, j'espère ما نكونش طولت عليكم. À la prochaine, on continue.